السلام عليكم. المكسب ديال الناس عريان، اللي شافتو غنو بغات منو. راه ماشي عيب تكون ما عندكش تاريخ، راه ماشي عيب ما تكونش عندك هوية، ماشي عيب تكون عاد تأسستي قريب، ولكن عيب هو انك تسرق ديال الناس وتقول ديالي. هذا هو حالنا ديال الدولة ديال هوك كرغوليستان. احفظ الجماجم. فهمتي؟ مرة الجليج ديالنا، مرة الجلابة ديالنا، مرة الحريرة ديالنا، مرة بسطيلة ديالنا، مرة الدرعة ديالنا، مرة السلهام ديالنا. ياك لاباس، ولكن القفطان جاب ليهم حب وبنت، والاشكاليه ديالهم ملي كتقول لهم منين جاك القفطان، قبل كانوا تيقول لك جانا من فاس، جاني من فاس. دابا ملي كتقول لهم تيقول لك جانا من العثمانيين. بما ان القفطان ديال العثمانيين، علاش تركيا ولا العثمانيين ما قدموش؟ لان العثمانيين براسهم كيعترفوا القفطان مغربي. وانت يا بو صبع اش داك؟ ياك تقول قفطان عثماني ومرات تقول ايراني. خلينا بيننا وبينهم، حنا اللي عندنا الحضارة. اش نتوما اللي اسستكم فرنسا، اش دخلكم؟ ولاو زعما بغيتو تقولوا لنا حنا احفاد انكشاريين، حنا عارفينكم احفاد بني كرغل كرغولي، ولكن ملي تبغي تهضر خصك تتصاور مع سيادك، مع جدادك، مع الاسياد ديال جدادك، لان جدادك ماشي العثمانيين، جدادك الانكشاريين. شتي دابا هاي فضيحة، ها هي دي بالعربية، ها هي دي بالفرنسيه، ها هي دي بالانجليزية. قفطان marocain، القفطان مغربي. لقيتيو فيا، ولكن بالنسبة للجوره وداك الشيء ما لقيتيهم ما تسجلوا، نعطيكم ما تسجلوا. ها ما تسجلوا لوحة بيكاسو اللي فيها جداتك، نوقفوا معكم وما كاينش اللي يحيد لكم، غير تقدموها لانكم فعلا جداتكم مرسومه في لوحة بيكاسو. باي باي. سجل لوحة بيكاسو هي اللي يمكن لك تسجلها، لانه هو الثقافة والهوية ديالك الحقيقية. بلا فاطمة، ام حسن، عيشه طويلة، حاسبه البنياطه، كلشي خليه عليك ديال الاسياد ديالك. القفطان لبسوه الرجال وبدعت فيه المرأة المغربية واللي هي كتلبسو. تسحبكم تيوصلوكم ديك القفاطن ديال 300 درهم ديال الماكينة ويوصلوكم كيسحبكم هادوك القفاطن. القفطان اللهم كان متول، وهذاك ما تلبسو لا لك المغربية يا الكرغوليه. لبسي القفطان ديال 300 درهم ب 1000 درهم و2000 درهم يوصلك، وحمد الله. ولا هذاك القفطان ديال 300 درهم ما بقاوش نصيفطوه لدير امك. تحياتي.